احفظي عائلتك وأسرتك من أخطر الأمراض التي ممكن أن تتعرضين لها خلال فترة الشتاء والبرد. إذا شعرت بالسعال، آلام في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع في درجة الحرارة، آلام في الرأس، ما عليك إلا بهذه الوصفة التي تعتبر أنتيبيوتيك طبيعي أو مضاد حيوي طبيعي، يقوي المناعة وكذلك يخلص من أخطر الأمراض وأخطر الفيروسات. كذلك ينظف رئة المدخنين. إضافة إلى هذا كله يعتبر أحسن وأفضل مكون ممكن أن تأخذيه أو تعطيه لأطفالك في حالة إذ كنت تعانين من مشكل الربو، الحساسية، ضيق التنفس، وكذلك كنت تعانين من مشكل الكحة المزمنة خلال هذه الفترة. هيا بنا لنتعرف على المقادير، طريقة التحضير والمكونات. وأول مكون سنحتاجه هنا كما تشاهدون معي إنه الثوم. نأخذه ونقوم بحكه بهذا الشكل. هنا بالنسبة للكمية، ممكن هذه الوصفة أن تستعمل حتى للأطفال وللرضع، ولكن على فكرة أو بشرط احترام الكمية التي سأقول لكم عليها، وسأخبركم بحيث أن الكمية التي تستعمل للصغار مختلفة عن الكمية التي نستعملها للكبار. هنا في حالة الأطفال نأخذ حبة واحدة فقط، أما بالنسبة للكبار فسنحتاج 3 حبات. هنا سآخذ كمية أخرى من مكون آخر تكلمنا عليه من قبل، إنه الزعتر الذي يعتبر ملك الأعشاب، جد رائع بالنسبة للشعر للقولون، وكذلك ينفع كعلاج فعال ونهائي للأمراض التنفسية، محارب بشكل كبير للسرطانات، ومضاد حيوي طبيعي مقوي للمناعة، ويستخدم بكثرة في المطابخ الكورية والآسيوية بالأخص. كذلك ينفع في حالات الإنفلونزا. هنا كما تشاهدون معي، ويحافظ على صحة العظام، يخلصكم كذلك من آلام العظام، آلام المفاصل، آلام الرقبة، وينظف الجسم من السموم، ومنظم كذلك للسكري، ويساعد على تقوية الشعر بشكل كبير، ويحمي القلب من الانسداد أو شرايين القلب من الانسداد. لهذا ننصحكم بأن تأخذوه وتعتمدوه لكم ولأطفالكم، ولا تستهينوا بالوصفات الطبيعية خاصة المجربة منها ووصفات الناس زمان، لأن بها فوائد عدة وكثيرة. ملعقة صغيرة منه تكون كافية، وأضيف مكون آخر الذي يخلص من البلغم، ويخلص كذلك من مشاكل القولون بكثرة، ويعالج كذلك من مشكل الإمساك لمن يعانون من مشكل قبض الإمساك، بحيث أن هذه الوصفات التي نتقاسم معكم تنفع حتى للأطفال لعلاج الإمساك. هنا عندنا بذر الكتان أو زرع الكتان التي تعمل على التقليل من حساسية الأنسولين، وتقلل من مقاومة الأنسولين، وتخفض كذلك السكر في الدم بشكل كبير. لا تخافوا، سأضيف إلى هذه المكونات مكونات أخرى ستعمل على رفع ضغط الدم أو ترك ضغط الدم في مستواه العادي. ملعقة كبيرة منها تكون كافية. هنا سأحتاج مكون آخر مدر للبول، محارب للاكتئاب، معالج للسرطانات، وكذلك يقي
من الربو إنه حبة الهيل التي سنحتاج منها 3 إلى 4 حبات. أقوم بخلط المكونات جيدا، وفي حالة الوصفة مستعملة للصغار حبة واحدة تكون كافية منه. أما بالنسبة لباقي المكونات فنضع نصف الكمية المذكورة على نار هادئة. أقوم بالتقليب والتشقليب والتخليط والتحريك من أسفل الكاسرول كما تبرققون معي. نار هادئة جدا. أضيف 3 شعرات من الزعفران، ونحن نعلم وندري أهميته بالنسبة لهذه الفترة. فوالا، تقومي بالتحريك جيدا. هاد الوصفة راها هي اللي هنتني من الربو أو من مشكل الربو بالنسبة للوليدات ديالي، وفي نفس الوقت تم المشكل ديال الحساسية، وأنا الحمد لله والشكر لله خلال هاد الفترة من السنة ما تنعانيش معاهم نهائيا، الحمد لله والشكر لله، من الكحة والبرد بالمرة، بعد أن كنت كيف ما تنقول في ورطة شديدة وفي معاناة لا يعلمها إلا الله من طبيب إلى طبيب، وأكيد مع أخذ جميع الاحتياطات ديال لبس مزيان، عندك يضربك البرد، عندك مخصوش يبدل، مخصوش يمشي للحمام، ديال عندك الدوش اللي في الدار، الحمد لله مع هاد الوصفات الطبيعية ولا عندي كل شيء عادي، ما كاين غير تمتعوا بطفولتكم ووقتكم والله معكم. من بعد ما خلطنا هاد المكونات كاملة كنوضعوها جانبا ضروري واحد المدة، ماشي تتبرد انما كتدفى. علاش؟ باش كتطلق لي هذيك المادة اللزجة اللي كتنفعني حتى في خشونة الركب وكتخلصني من آلام والتهابات الظهر والمفاصل. وشوفوا معايا ملي كنصبها الشكل ديالها كيف داير، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. اما المذاق ما نعاودش لكم، غادي تعجبكم حتى نتوما الكبار وغادي تولي معتمدة عندكم. من بعد غادي نضيف على هاد المكونات ديالنا القليل من الزنجبيل او القليل من سكينجبير، ونخلط جيدا هاد المكونات. فوالا. اما بالنسبه لطريقه الاستعمال، خاص اول شيء ما تكونيش معشيه نهائيا، يعني نهار اللي غادي تخدمي هذه الوصفه او تستعملي هذه الوصفه لا تتناولين شيئا في المساء، بعد ذلك نتناولها كوجبه صحيه وكذلك وصفه علاجيه. لا نشرب بعدها الماء بالمره، ممكن اضافه ملعقه عسل بالنسبه للصغار. بالصحه والراحه، ما بقى لي غنودعكم ونقول لكم ايوا تهلاو فراسكم.